السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مقطع جديد، هاي المرة ال server Cube Craft. نترككم مع المقطع، انا فارس وتيم، مع تيم ماله صلاح هديته، بس يلا. طبعا اللي واقف قدامي هذا فارس، مغيرين له skin على كيفهم. هلقيته بس يدخل بصير skin ه نفس ما انا كنت بلعب معاه في المقطع الحلقة الثانية. لا تنسى تشوفوها يا شباب. okay، حرب البيض عنوان المقطع. انا مع فارس نلعب حرب البيض. يلا، واحد، اثنين، ثلاثة. مع تيم مسوي خوي. انت دخلت، راح ادخل team واحد. وين انت؟ حسن داخل حولت team واحد ل team ولا؟ يلا يا جماعة، دخلني مع فارس هالمرة. انا في مكان خلص. يلا يلا. تيم، انت بال team الاحمر. فيش team احمر هنا. لا، تيم بال team الاحمر. دور هذاك ازرق، اسحب عليه. هذا النص فيه diamond، هذاك مش عارفة ايش. شكله ال team الاحمر بعيد هناك. انا الحمد لله مصنع iron. لحظة، احنا ال team الاحمر. لا. الا هاي بيضتني تحتها احمر. تيم، اشوف تيم الابيض. يا الله، انتوا مالكم هنا؟ ايش بدك؟ شوف ميتين من الاول. ها ها، هاي skin ي بتطلع فيه من تحت كده، فوق على اليسار، وترجع شوي دي. ها، شايف؟ عم بيطلع مين مي. شوف bro. كاتب اسمه bro. بس انت تتنط؟ لا. انت وين؟ حسن تيم. انا فقير، ما عندي رخصات. برقص لي رقصة. سلام. لنرى، نحتاج سيف الضارب فيه. معي سيف حجري. okay باقي لي 33، لازم أسحب. 13. انا اخلع على الناس. 13 بتكفي ال full armor. فارس. السيف ال armor 16 gold. الدروع ال chain ما ابغى ذي. ب40 iron، اما ال iron، اما ال gold، اما ال iron اوه diamond، بس لازم اطوره، لازم اروح النص عشان اطور. okay كويس كتير. اشتري كده. بروح هناك بجيب لي 10 gold عشان قلع. قلع. حرامي والله. اروح اجيب gold، نسيت. لازم حرامية، مش بس هو. okay خلص. حتى انت. ايش معك؟ طيب. okay شكرا. انتوا وين؟ انا مو بلاقيكم. سابو سابو يلا. حسن. اوه what، diamond هالمرة. انا ملاحظ صار اسرع. فارس بدي هذه. تيم انت ما بتعرف حرب البيض ابدا. انا معي فلوس. متأكد انه معك فلوس؟ اتمشى اتمشى. تيم هم عندك. جريد pickaxe حجري. what؟ هو لابس. مطورين protection IV عنده. تيم انت كم واحد بدك تجيب؟ خلاص عندك اياهم، هياتك لابسهم. عندي كلهم. عندك كلهم لانك مفهي. بشتري لي سيف iron. بحتاج لي في ال armor. لحظة نسيت اشتري لي. الآن وقت إني أشتري ال full armor. أيوة هنا armor 40 حبة، أنا فاكرة 33. GG. ركزوا يا شباب، 40 بس وحدة. السلام عليكم. السلام عليكم. يلا المصنعين لي. فارس. ناخذ من هنا، ناخذ من هنا. فارس. ايوه شكرا لك. لقيت امسك هذول. ايوه صار معي. السلام عليكم. بدي اعطي شكة باللعبة. ما بتقدر اصلا. okay 16. okay 16 easy. انا جبت سيف. لا كنت حاشتري سيف ثاني. لا، ولد. يلا بشتري بلوكات صح، بس نروح هنا ندور chain. هذا وهذا. لحظة بدي اصور فيديو. سيف ال iron. ما انضربش. برضو. انا ادم بصور. دخلنا حرب البيض ونسيت اصور لكم يعني فيديو، هو ما نسي. اختصر لكم وقت طويل. يلا لقيته وقت، بس قبل بيضتنا دم بلوكات. جيب لي stack. طيب طيب طيب. جيب لي stack ثاني. نحس كريه. خلاص. كريه. ستاكين. تعال يا كريه كريه، انا نحوش. حيوان. تعال تعال لو رجال. روح عليهم يا حسن. ابشر بي. العب بالزائد. ايش هذا؟ متى الحاول يكسروا البيضة؟ ما بعرف. بالله عليكم هذا المكان. انا عم بلحق صاحبنا. لا، صاحبنا. فكره مدرعم. يا رجل امشي. هذاك هناك الاصفر. انا بدي بلوكات هليتها. ما اتوقع حتى اقدر توصل. تعال مشفى لاني مو لوحدي. مو لوحدك؟ بحسهم قاعدين يغنوا لك ابشر. اصلا هاي اغنية. تصدق؟ شوف هرب الجبان. حسن كيف اطلع انا؟ شوف وين عليت يا حسن. لا. شوف وين عليت. بدي اروح اشتري لي بلوكات. هاي النهاية. طيب لا ما ارضى، game ثاني. واحد واحد. لا لا ليش انت بلشت game ثاني؟ Play again. لا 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 تعمل play game. يا اخي مت، شو اسوي؟ طيب مت، طيب شو اسوي؟ اقعد اتفرج على اللي ضدك. ما بقدر. شو اللي ما بتقدر؟ انا spectate كم باي وقت؟ خلاص. شكلك. 8 7 6 5 4 3 2 1. XP. خلاص صفرت XP يعني. وي انا متأكد في واحد اعطاني عين. هنا المصانع. عم بقتل واحد، عم بقتل واحد. يما بقتلني. تعال يا كريه، تعال يا كريه. هون بمشي لهذا وبنتحر. كل شيء ما في، بس ضايل اموت. ما حعمل تبين، هعمل back to lobby عشان بس تموت ارجع لوبي. لا هذا اخر game بالتصوير عشان الوقت. يا رجل هذا عم ينقط iron ولا شو؟ نقطة نقطة نقطة. يا سبونج بوب ضايل ولا شو؟ باقي عايش؟ لا خلاص من السماجة صار تحلل. ما ادري وش اسوي. حسن حتلعب خلف الكواليس؟ Yep. Yes. تعالي انتي، bye. احنا ال team الاخضر. مميز. تميز. وانا بقول لك، تعرف ان انا بقول لك. امبارح ما كنت بقدر ادخل، وقبل امبارح كمان ما كنت بقدر. هذاك الحق ران. تعرف لي كمان. لا ليش بمشي لي على الجنب؟ الذنب. لأن بنكون وصلنا لنهاية المقطع اللي كله خسارة. أنا عارفة إني مستحيل أفوز بهذا ال game، بس بحاول، مش عارف ليش بحاول. بس هنا بنكون وصلنا لنهاية المقطع. لا تنسوا ال like والاشتراك بالقناة. بس مع السلامة.